بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الحسن والحسين عبديك وولييك وابني رسولك وسبطي الرحمة وسيدي شباب أهل الجنة، أفضل ما صليت على أحد من أولاد النبيين والمرسلين. اللهم صل على الحسن بن سيد النبي ووصي أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوصي، أشهد أنك يا ابن أمير المؤمنين، أمين الله وابن أمينه، عشت رشيدا مظلوما ومضيت شهيدا، وأشهد أنك الإمام الزكي الهادي المهدي. اللهم صل عليه وبلغ روحه وجسده عني في هذه الساعة أفضل التحية والسلام. اللهم صل على الحسين بن علي المظلوم الشهيد، قتيل الكفرة وطريح الفجرة. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا أبا عبد الله. أشهد موقنا أنك أمين الله وابن أمينه، قتلت مظلوما ومضيت شهيدا، وأشهد أن الله تعالى الطالب بثهرك ومنجز ما وعدك من النصر والتأييد في هلاك عدوك وإظهار دعوتك. وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيل الله وعبدت الله مخلصا حتى أتاك اليقين. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة خذلتك، ولعن الله أمة ألبت عليك. وأبرأ إلى الله تعالى على من كذبك واستخف بحقك واستحل دمك. بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله، لعن الله قاتلك، ولعن الله خاذلك، ولعن الله من سمع واعيتك فلم يجبك ولم ينصرك، ولعن الله من سبى نساءك. أنا إلى الله منهم بريء وممن ولهم، وما ألأهم وآلم عليهم. وأشهد أن
كاتب والبك كلمة التقوى وغاب الهدى والأروة الوثقى والحجة ولا أهل الدنيا. وأشهد أني بكم إمام ولمنزلتكم موطن ولكم تامر بذات الإفسون وشرائع دين وفواتين عملي ومنقلبي ومشواي في دنياي وآخرتي.